حلقة الاثنين 23 جوان. حاضر معنا رامي الجريدي، عبودة القربي وهاشمي زلوز. ما زلنا نحكيو على مباراة الترجي الرياضي التونسي ولوس انجلوس FC. 6:30 عطيت للمريح خالد، مانيش ناسيه لك راني. انا كنت نسيه والله العظيم. عطيته 6:30 على خاطر ما جاوش برشا كور الحقيقة، على خاطر القنيشي وقبيلو وكوناتي كما كان يحكي هاشمي ما خلوش الكرة دخلت معناتها حية، معناتها خدموا برشا au niveau رتحوهم برشا، جريوا برشا راهم في ال terrain الحقيقة، surtout كوناتي اللي عمل l'effort كبير برشا، surtout حرر بن حميدة au niveau offensif، غطى برشا على ال côté gauche خدم. Donc توغاي ومرياح الزوز معناتها ما جاتهمش كل كورة كيما نقولوا كورة حية باش تشوف معناتها وين وصلوا معناتها في ال niveau physique، surtout على مرياح. اما grosso modo معناتها فلامينغو، ماتش فلامينغو، ماتش لوس انجلوس، ال défense اللي معناتها باهيه. باهيه واقفه. معناتها واقفة باهيه. مرياح قوته تعرف ايش في ال communication، عطى برشا stabilité au niveau معناتها في ال bloc، معناتها يعرف كيفاش يطيح ال bloc وقت تبدا l'Espérance معناتها طاحت شويه، كي تتاكي l'Espérance يطلع ال bloc. donc grosso modo معناتها بدا يرجع بشوية بشويه. باهي، هي الفيفا عطات l'homme du match ولا يوسف. superior تسميه. superior man. superior man، superior player of the game ولا of the match. باهي، l'homme du match بليلي ولا بشير؟ هم عطاو بليلي ولا؟ ايه، نسال فيكم انتم، هم عطاو البليلي. إيه، بليلي بليلي الله غالب، كيما في ال ballon d'or ديما le joueur de champ ولا l'attaquant هو. هو اغلى واحد. ال gardien ولا إيه. بليلي معناتها. بليلي بليلي الحقيقه، على خاطر ساعة أول حاجة خلص فلوس بال double ولا بال triple. ليس لنا. ليس صحيح، معناتها انا juste موضوع بركة حبيت نحكي فيه، قصيت عليه بكريك. استنى خلينا نرجع، بليلي ولا خلينا نبدا بزلوس، بليلي ولا بشير؟ عميق، انا بشير. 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 علاش؟ على خاطر يوسف كيما كنتوا تحكيوا قبيلة وال passe اللي عطيتها لعبوده، لو كان تمركت البيلانتي راهو يوسف خرج اخيب واحد في المباراه. لا، وجهه نظر. رامي؟ كنت نتمنى بشير، لكن رايي انا يوسف، يوسف خاطر جري برشا، يوسف هو اللي عمل les attaques المخطرين كل على لوس انجلوس، يوسف اللي خلى اليوم هوغو لوريس نشوفوه معناها متألق، اللي هو معناها هوغو لوريس نعرفوا اللي حارس champion du monde. champion du monde. donc هوغو لوريس عمل ماتش كبير برشا. يوسف البلايلي خاطر هو اللي سجل هدف. donc بشير كان décisif، ما كانش برشا sollicité في الماتش، كان وصلوا له برشا كور. اما خدم برشا كالبيرو. اي متفاهمين متفاهمين، احنا نقولوا sollicité معناها des actions كيما تقول انت كره حيه، فهمتني، des occasions de but، فهمت. Donc رايي انا يوسف هو ال man of the match. زلوز تلعب وحدك اليوم. بالله بالله ما عرفتش est-ce que عرفتك العميق. خلينا نشوفوا نوافقوا خالد ولا. توافقوني ولا؟ راهو يوسف في الماتش هذايا خدم برشا راهو في ال rôle défensif راهو. عندي برشا ما ريتش يوسف، نعرفه من 2012 من اللي جاي معنا في الترجي، راهو من اقوى الاطراح عملها au niveau défensif. خالد بالله سؤال، سامحني كان قصيت عليك، قاعد نقص عليك برشا اليوم، خذيت راحتي شوية على المرة الاولى. لو كان نفس السؤال، لو كانت ماركيت البيلانتي، لو كان سجلت الهدف وخرجنا 1-1. هي كان جات ماركيت. homme du match، انا رايي انا homme du match تمشي لهوغو لوريس. OK، تتبدل الوضعية ولا لا؟ بالحق بالحق. على خاطر كرة، بالحق كرة الراس راس الاخرانية اللي خرج راس راس و dribble وعطى الكره للجنيشي وضربت على ال barre، لو كانت ماركيت هذيك اليوم تولي انت ضد تشيلسي favori ب nul، صحيح ولا؟ صحيح. معناها لو كانت على خاطر بال goal average تولي خير من تشيلسي لو كان تربح. لا لا لا. لا. لو كان تربح 3-0. تولي 3-0 deux قد قد 3 صحيح. هما جاوا زوز كور نتاع بونتوات، الكره الاولانية رودريغو. اللي عطاها له رودريغو. تاع 4 دقائق. تاع ال4 دقائق لعب، والكره الثانية مع توفى 3 بلاش للترجي تحكي. 3 بلاش، تولي انت تلعب contre تشيلسي على ال qualification. حتى 2 بلاش، حتى 2 بلاش. يوليو كيف كيف. خاطر يوليو كيف كيف، يوليو كيف كيف ويتعداو لل fair-play، وما عندهم ورقة حمراء، الترجي ما عندهاش ورقة حمراء. يشوط على ال fair-play مش لا، فهمت كيفاش؟ معناتها اليوم لو كان انت وكنت تنجم حتى ترتح صحابك وكان انت في ال 2-0، اختارنا من تشيلسي ومن الحسابات ومن الترجي. اي البلايلي ضيع، ما ساش ضيع زاد راه. متفاهمين، نحن نحكيو على l'homme du match اللي هو خذا البلايلي. لا لا لا، ما خالد ما تنساش، ما تنساش على ما تنساش حاجه، راه قدامك gardien champion du monde مع فرنسا، راه باش نحكيو على اساس اسمه. نمشيو في ال détail، نمشيو في ال détail. Tant mieux، tant mieux، tant mieux. تخرج راس راس مازال تخرج gardien. لا لا، هو زاد ال temps d'arrêt اللي عملوا راهو نتاع gardien نتاع عالمي، راه كيفاش قعد له. تحكي على الاولى؟ على اللي خرجوا tête à tête، تو رامي gardien ويعرف. طمع فيها. كيفاه طمع فيها عملوا roulette تاع fin. طمع فيها البليلي ونسالي هو قدام هوغو لوريس. هوغو لوريس. الحقيقة هي قلت بليلي انه ما سامحوني في الكلمه، ما يقدر حتى حد قدامه، هذاك اللي خلاه joueur hors norme، اللي الفازة سامحني في الكلمة ولا dribble. هاي ما خطفتش. تكنيك، لا مش ما خطفتش، مش هو ما يعرفش، ما خطفتش خاطر ال gardien l'expérience اللي موجودة ونحكيو عليه كل فهم اللي باش يصير فما feinte، وتحب ولا تكره في الاخر البليلي مدها للقنيشي، وقنيشي حتى في ال90 وال défenseur هو اللي ضربها على ال transversale، معناتها l'action كانت تتمركز من الاول لكن حتى من بعد تصلحت راه. متفاهمين. انا l'action الاولانية par contre heureusement ما تماركتش، خاطر يمكن تتبدل، نجم تتحل شبكه، نجم كانت نجم توفى 3-4. كيما كيما voilà، كيما كانت تولي l'Espérance تلعب التالي. كيما ساسين التوانسه. Voilà exactement. 3-0 خليتهم مكبوسين للاخر. صحيح، طيب voilà exactement. باهي قل لي بابا على شنو قصيت عليك؟ لا على juste انا un point نحب نحكي فيه على les plateaux، فما des plateaux معناتها نحكي انه معناتها مازلنا ما نقيموا ما نحكيو على المشاركة ناجحة كان ما بعد ما تشيلسي، راهي تشيلسي c'est تشيلسي ماخذه ال pivot راه 120 millions d'euros، كانسيدو هذاك راه ماخذته من برايتون 120 millions d'euros. تحكي على ملاعبيه كيما ناتو، كيما جاكسون حمراء OK معاك، كيما انزو فرنانديز تحب عليه الريال، تحكي على ملاعبيه de très haut niveau معناتها. تحكي على فريق. فهمت، فريق معناتها الفريق هذا في تشيلسي مراهن جدي على اللقب نتاع كاس العالم. Donc بالنسبة لي انا مشاركة معناتها طيارة برشا للترجي الرياضي التونسي، الملاعبيه عطاو ما عندهم. انا ما نحبش عباد تنحي ال mérite الملاعبيه، الملاعبيه راهي عطات ما عندها ورام يلعب ويعرف، راهو الملاعبيه من ماتش فلامينغو الماتش لوس انجلوس لعبت معناتها بقلب ولعبت بروح، معناتها العباد راه في السخانه هذيك وكيفاش تلعب. وال mérite الكبير زاد نعطيو الجماهير الترجي الرياضي التونسي اللي تعبت في التنقلات هذيا. وحاجه اخرى للبلايلي، العباد اللي من اول عام هي تنبر عليه وتحكي اللي تقالت ما نجيبش البلالي بقداش ونجيب بلالي ماركي contre الجمعية نتاع l'Afrique هذيك 4 ولا 3 بونت، وبلالي بمشاكل اكثر منه. راهو البلالي معناتها il confirme مرة اخرى اللي احسن saison من اللي جا البلالي، احسن saison عملها سنين، ماركي 20 buts في 38 ماتش. 34 contributions. Voilà معناتها ملاعب فلته وظالي بال performance هذا، ان شاء الله ما عادش يحكيوا عليه البلالي عام الجاي ولا حتى من بعد عام الجاي. باهي، الترجي في مونديال الاندية هل هي déjà مشاركة ناجحة والا لا؟ ناخذ رايكم بعد الفصل. مونديال الاندية في نسخته الجديدة وانتصار الترجي الرياضي التونسي ومشاركة الترجي الرياضي التونسي. خالد قربي قال نحكيو déjà على مشاركة ناجحة حتى كان خسرت الترجي ب score contre تشيلسي لا قدر الله. ناخو رايكم انتوما، هاشمي خليك في الاخر انت. عميق. عميق. هاي عبود. والله انا نرى انها ناجحة، على خاطر باش تعرف انت ناجحة ولا كي ترى جمهور شيخ وعامل كيف وفرحان بجمعيته، معناتها الجمهور اللي في مشى لامريكا واللي في تونس الناس كل شيخه والناس كل تشكر، alors que نعرفوا جمهور الترجي صعيب. جمهور الترجي حتى كي تمشي تخسر مع الاهلي في مصر يقول لك يبدا مغشش، تخسر مع سان داونز في l'Afrique du Sud يبدا مغشش، donc ماهوش ساهل راهو جمهور الترجي باش ترى الفرحة وال satisfaction هذيك على جمعيته. حاجة اخرى كيما قلت قبيلة ونعاودها، ماهيش كان sportif راهي la réussite، دخلت فلوس، معناتها فلوس اللي يمكن قد ال Champions League قبل ولا قديش، معناتها جمهور شيخ، l'image اللي عطاتها للفريق الترجي. فما حاجة مهمة ياسر عمرنا ما حكينا فيها اللي هي. بال image اللي عملتها تو الترجي، جوارات كيما ساسو رودريغيز اللي هما d'un certain niveau في الكره البرازيليه ماهوش معروفين. توا الترجي كي تدق الباب على niveau اخر نتاع جوارات برازيليين يولي نجموا يحبوا يجيو للترجي، يراو Coupe du monde clubs، يراو جمهور، يراو جمعية اللي هي تتظاهر plus في الناس. donc هنا حليت بيبان لروحك باش انك تطلع palier اخر في ال recrutement. ساسو رودريغيز كي جاو وتعاملوا راهو بونتو هذا passe الاخر، passe هذا بونتو الاخر، وعاونونا برشا في تونس، ولكن في ال Champions League peut-être العام هذاك رودريغيز ما ماركاش، لكن عدى passe décisive وغيره. donc نجم تدق الباب على qualité اخرى نتاع ال joueurs brésiliens وال recrutement نتاع الترجي حتى كان مش brésilien يولي يجيوك، خاطر احنا كثرنا لها راهو في les plateaux في التلفز في اللي تحب ديما نمسخوا في l'image تاع الكره التونسية اللي هي زاد ماهيش حاجة. اي اما كي نلقاو فرصة، اي اما كي نلقاو فرصة كيما هكا باش ننظفوها ولا pour promouvoir le football tunisien يلزم نخدموا عليها، اي حمام اللي تحب عليه، ولكن خلينا نكونوا positifs بالحق. من ال côté هذايا الترجي حلت الابواب باش انه يجيو des joueurs de calibre، نقولوا للترجي ما نقولوش ال championnat tunisien، وبعد peut-être d'autres équipes ينجموا زاد يستفادوا من هذا. باهي رامي، نحكيو déjà على مشاركة ناجحة مهما كانت نتيجة تشيلسي، نعم ام لا؟ مشاركة ناجحة والله، bon في المشاركة خاطر ما ننساوش في 2018 و2019 في الامارات وقطر الترجي في النتائج عمل كيف كيف، خسر ماتش وربح ماتش، فهمتني؟ ناجحة يمكن انه المجموعة، حكيت قبيل على معناها تكتيكيا الفريق معناها كان ناضج برشا، ناجحة انه ال groupe هذايا ورى اللي هو معناها ينجم يمشي ال palier بعيد في الكورة، وانه ال niveau في تونس تعرف مش كيما تلعب sur le plan معناها local كيما باش تمشي تلعب في مسابقة كبيرة برشا، فهمت؟ donc انا اليوم معناها كي تفرجت في ملاعبيه الترجي بالحق معناها تحسهم عندهم برشا يلعبوا في ال niveau هذاك. فهمتني؟ indépendamment من الماتش الثالث، خاطر ماناش نحكيو على فريق في المتناول، نحكيو على تشيلسي اليوم الانجليزي. بالنسبة لي انا مشاركة باهيه و expérience باهيه للملاعبيه، وكما قال عبوده معناها الترجي مش اول مرة يسوق اليوم اسمه في العالمية، que ce soit هو que ce soit جماهيره اللي vraiment معناها برافو ليهم في التنقلات اللي تعمل فيهم باش يشجعوا الترجي، وهذا مش غريب عليهم. ان شاء الله احنا نقولوا ماناش نحطوا ال pression. déjà ناجحه. ça va نجيو مقبولة به. هاي عميق. اعطينا العمق نتاعك. هاي سيدي. اكيد مشاركة ناجحه، ولو كان حتى كان باش تعمل معناتها prestation والا حتى باش تعمل match nul ولا حتى تنجم توصل تربح معناتها تشيلسي، كل فريق. في لا كي توصل تعمل تربح تشيلسي ما مازلت نكمل في العمق، نكمل العمق. ما يتطرحش. نحكي لك خسرت مع تشيلسي، مشاركة ناجحة والا مهما كانت نتيجة مباراة تشيلسي راهو المشاركة نتاع الترجي ناجحة اداريا، في الملاعبيه، في الجمهور، في الكل. مشاركة الترجي ناجحة بكل المقاييس. فما برشا ناس حكيت على انه الترجي باش تتعدى بحذا الحدث، ظهر لي الترجي تعدات في الحدث واكثر من الحدث بشوية par rapport اللي كانوا العباد كل تستنى فيهم. كيف ما كان يحكي عبوده قبيلة انتظارات جماهير الترجي اللي كانت برشا انتقادات على les recrutements قبل ال Coupe du monde و معناها اليوم ظهر لي الترجي نجحت على المستويات الكل، الاطار الفني ولا الملاعبيه وراو اللي الملاعبيه نتاع الترجي اللي راهنت عليهم الادارة وراو معناها انهم قد الحدث. كيف ما قلت لك ال résultat نتاع ماتش تشيلسي اذا كانت معناتها سلبية فمش باش يبدل حتى شيء، واذا كانت ايجابية راهو باش تزيد في نجاح الترجي الرياضي التونسي حتى وكان ما ترشحتش. mais ال résultat كيف ما قلت لك اذا كانت négative راهي مش تبدل حتى شيء، اذا positive راهي باش تزيد في l'excellence نتاع ال participation هذيا. ومرة اخرى نقول انه معناها الترجي مثل تونس كيف ما يلزم، وكيف ما قال عبوده معناتها ورات وجه باهي للكرة التونسية وللشعب التونسي من خلال معناتها جماهير الترجي غاديك. اغلى مباراة في تاريخ ترجي الرياضي التونسي ماتش تشيلسي، نحكيو على ماتش ب 30 مليار. مباراة تشيلسي إذا ينتصر فيها الترجي الرياضي التونسي ياخذ les 2 millions de dollars نتاع الربح وياخذ les 7 millions de dollars نتاع ال qualification. نحكيو على ماتش 9 مليون دولار تقريبا 30 مليار. قد الفلوس اللي باش تاخذهم الترجي توا قبل ماتش تشيلسي. voilà معناها doubler. 9.5 هو تاخذ في ال qualification، تكمل واحدة اخرى 9 اخرى. شنو هو؟ 9.5 كي ترشحت لل 9.5 millions de dollars. اي exactement. وهذا ماتش وحده قد الترشح اللي عملته ال Champions League وقت تعبى ذاك ال victoire. Exactement exactement. الفلوس تاع ال victoire. Donc نحكيو على ماتش ب 30 مليار. لا 9 بالفلوس ال victoire. 7 plus 2. كي جيت يعني قداش تطلب؟ خالد ولا يمشي يخلط توا يولي يطلب اراضي ما عادش يطلب عقارات. اقسم بالله خالد يمشي تاكليها الكل. لحمه قشعر توا كي قلت له على الفلوس لحمه قشعر. اسمع prime 100,000 دولار قداش من مليار بهم؟ هما 23 24 24. قول لهم حمدي المدب ال prime 100 مليون 100,000 دولار على الترشح لل groupe كامل. ولا نحكيو بالدولار زاد والله يحلو منك هذا. وتشيلسي تقول لهم 100,000 دولار 100,000 دينار لو كان ترشح تشيلسي. فما staff زاد واعي في ال staff ياخذ ال prime زاد. اكيد وال prime الناس الكل تاخذ ولا كان اللي يلعب؟ انت شنو متفاهم ال capitaine؟ لا لا نحكيو على prime de match. هذه prime de match. Prime de match مش rendement. لا prime de match معناتها est-ce que معناتها المعبيه الكل كيف كيف 100% ياخذ. ما معروفة اللي يلعب 100% واللي ما يلعبش 50%. والاخرين يكملوا له البقية يتفاهموا كانوا في بعضهم تعداو على البيوت. صحيح يكملوا كان ما لعبوش يكملوا كالتفتوفه. هذا الموجه جريبي في الكورة. ما نعرفش كيف يعاود لي الجوارات اللي تلعب 90 دقيقة وحتى اللي يدخل ثانية في الاخر ياخذوا 100%. اللي على البنك ما لعبوش باش يقعدوا 4 5 6 جوارات. ال gardien ياخذ 75% راهو gardien. لا بشير بالذات ياخذ 120%. سي بشير عايش اللي حابين نقول لكم سي بشير. من بعد الجوارات كادر ولا الكل يتفاهموا كل واحد يعطي شوية من غادي باش الاخرين ياخذوا لك 100% نتاعهم. كي ال collecte تصير صغيرة باش الناس الكل تبدا فرحانة. اي تو تلعب ماتش بربي لحظة سؤال hypothèse de travail مرة اخرى. تلعب ماتش ب 30 مليار واخترنا بال hypothèse. ما تقولش اي باش نحط منهم 6 بريمات. قد ايه؟ مليارات من 30 6. لا الناس تحط حتى مليار الناس الكل فرحانة راهو علاش 6 direct شوية. 6 من شوية انت تلعب تربح تاخذ 100,000 دولار. تحط 6 ما عادش تلقاش. تحط 6 مليارات كلها تقعد يمانية ولا ما عاد يجيك حد. بالله سامحني الستة اللي تحطهم 6 en cas de victoire. انت اذا ربحت باش تدخل 9 مليار. لازم تحط 2 مليار. برشا 2 مليار تنجم تحط برشا بفلوسنا الناس كلها 2 مليار فلوسنا. شو خالد فما حاجة مهمة ياسر داخله فيها الترجي راه. تو باش تدخل 30 تحط زوج. خالد من بعد ال recrutement باش تخلصهم انت. جيبهم 30 جيبهم 30. ماكش فاهمني انت suppose وقت تحبوا كان نحكي معاك مع الفوز. انت جبتهم في حاجة فاهمني. خالد يخمم انت جبتهم 30 البايرن يعاود يحب يربحها. لحظة انت جبتهم انت. هذا جبت 30. انا قلت لك باش تشجع الملاعبيه يجيبوا 30 قول لهم تاخذوا منهم 6. فهمني انت ماكش مش في جيبك 30. تحكي حبيبي نقول لك على 30 تاع ال participation. لحظة تاع تروح الاخر تاع تروح الاخر معناها motivation للملاعبيه بكلاش اللعبة. 6 مليارات واحد عنده فيزات خالد. احنا الدروج متخلطين عليهم قبيلة. خالد يذكر في ماتش ال retour نتاع مازيمبي كي دخل يا اخو وحده 6 مليارات. شوف قد prime Champions League؟ الله اعلم. فلوس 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 رغم انك بطلت عندك برشا مازلت مسكين. اما بالحق راهي l'Espérance معناتها الادارة معناتها قبل ما تمشي ال Coupe du Monde الناس الكل شفت surtout العباد تكلمت كيفاش و attaquant و défenseur وترى شنو معناتها. شوف الوداد قد صارفه المرة اللي فاتت نحكيو فيها شارع 12 ملاعب 13 ملاعب. العين البارح اكثر جمعية شارع جوارات. الاهلي الملاعبيه اللي calibre اللي جابتهم القدام ما هي مسجله حتى هدف تو. Donc معناتها هي استراتيجية نتاع ادارة الترجي طلعت ناجحة لما تكثر فلوس من غير حتى ما recrutement وقعدت الاستراتيجية نتاعها. خاطر نعرف الترجي هما قاعدين يعملوا معناتها قاعدين يتحدثوا مع ملاعبيه تو باش يجيبوهم في الميركاتو هذايا. معناتها فما ملاعبيه حابة تجي اخي قالوا لهم بعد ال Coupe du Monde. هي ابن حاجة في ال victoire نتاع الترجي بخلاف ال victoire في حد ذاتها وال public والجو الفيديوهات نتاع les créateurs de contenu المساروه. اوه طرب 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 ولا طرب. فنانين الدخلة اللي دخلوها في ادارة الاهلي ابداع. وشوف الترجي لا recrutement ات لا هبلونا لا عملونا وانتم وين ومدخلوا فيهم دخله تحب تعمل قيلولة باهيه والله ما كان الترجي مو الضحك. اي مو الضحك. مو ضحك les blogueurs الاهلاوية كيفاش دخلوا في l'équipe نتاعهم بعد victoire نتاع هما تو شادين الملاعب اسمه هو كيفاه مشى عمل shopping بعد الماتش direct. شكونه؟ هو. الاهلي. هما تو شادين في بلايلي، قلنا لكم جيبونا البلايلي من قد واحنا البلايلي البلايلي البلايلي. عندهم 30,000 واحد star، معناتها هما c'est vrai que جمعية راهو مش خايبه، باش نبداو واضحين، ممتازة جدا، ولكن نهار كيف شد راهو هذيك في بعضهم ويفهموا ويعرف كيفاش la gestion تاع les stars هذوك من كل، امام عاشور يرجع وغيره، راهو باش تولي رقم كبير، رقم صعب ياسر الاهلي من اول دنيا كيك. باهي. نحكيو شوية على تشيلسي والتكتيك. تفضل يا بابا، تفضل. لا انت عاد ما sinon يجي قد يجي اعمل الاسئله. انت تعمل les hypothèses وانا نعطيو الاسئله، خاطر وقيت ونص صح. باش نحكيو كيفاش ترى. نحكيو على شنو لازم يتصلح وشو اللي تفضل تفضل، سامحنا. تفضل. لا لا، خاطر كي déjà كي تقول راهي مشاركة ناجحه. ناجحة وتلعب contre تشيلسي، شنو باش ندخلوا في tactiquement كيفاش تلعب ولا عاش نجم؟ تعمل شنو اللي يتصلح par rapport les deux matchs اللي تلعبوا. فما حاجات واضحة لازم تتصلح، وهذا معناتها اكيد ال staff فايق بيه. فما les balles arrêtées défensives، مارتين لاسبيرونس، جيرو وحده في الطرح لوس انجلس، و5 دقائق لعب ولا قداش طرح فلامينغو زاد كيف كيف وحده خرج، مع اهداف هذيا نحبوا نراكو اهداف. فما حاجات positives، par exemple برشا نسمع ونقرا في الفيسبوك وغيره، برشا عباد طلب ثلاثة في l'axe ضد تشيلسي. انا اللي هم فسر لك، هي الترجي déjà بعد ساعات تلعب ثلاثة راهو في الجنيشي، ما نعرفش كريتو في يدخل axial بيناتهم، donc ترى ligne de 5، جنيشي في وسطهم وزوز، donc déjà زيد باش تدخل un troisième axial وجنيشي هو اللي قاعد يتيح. donc هنا tactiquement كل شيء حاضر من عند ماهر كانزاري و staff. يلعبوا بثلاثة وقت اللي يحبوا يلعبوا يطلع pivot جنيشي اللي كان يخدم فيها في جرجيس زاد قبل، معناتها هذم حاجات مهمة ياسر. معناتها بشير بن سعيد زاد. الحاجة هذيا راهو عمل les deux buts اللي تماركاو معناتها وتحطوا deux hors-jeu صارت من المشكلة هذه، حتى الجنيشي وقت يدخل بيناتهم زوز ويخرج من غير couverture. مرتين تعاود تشوف البونتوات زوز اللي تماركاو وتحطوا deux hors-jeu، يدخل معناتها صاحب الجنيشي يدخل معاه لل axe central، يهبط معاه لل axe central، وكي يخرج ما فماش couverture. يعني خاطر ماش خدمه، انا نتصور مش تخدم على l'hors-jeu هي l'Espérance تلعبش hors-jeu. mais la couverture وقت اللي انت en tant que sentinelle تدخل troisième، كي باش تخرج لازم couverture في l'intervalle اللي باش تخليه، خاطر انت وقت اللي باش تدخل troisième، les deux axiaux الاخرين باش يحلوا، باش يكونوا معاهم زاد هما معناتها زوز من l'équipe adverse، donc كي باش تخرج انت مرة اخرى l'intervalle هذاك باش يقعد محلول. هي متفاهمين. هو هذاك علاش زوز بونتوات تماركيو. هكا هكا جنيشي مش ديما قلت لك يهبط كي تبدا باش تقف وقفه défensive نتاعها l'Espérance، donc وقتها bloc bas كيما قلنا يهبط غاديك. donc هو حتى لو بالمنطق bloc bas هذاك تبدا طايح برشا انت، حتى l'espace تاع l'hors-jeu يولي قصير، معناتها ما عادش موجود. الحاجة الاخرى نرجعوا على بونتو لوم تاع فلامينغو اللي هو مهم ياسر. البونتو لوم تاع فلامينغو في البونتو هذاك قبل اللي يصير بعد اللي صار كله كيفاش تعدى على اليمين، نحكي على البونتو ملي تسنطرت الكره كانوا 3 contre 6 في ال 18، ثلاثة من فلامينغو. فماش كوناتي في الموتو ذاك؟ oui. لا لا، تماركا première mi-temps، كوناتي دخل deuxième mi-temps. اي فماش كوناتي قلت لك. لا لا، مش كوناتي، اما ستة من الترجي التونسي ضد ثلاثة من فلامينغو. الغلطة وين غاديك؟ عدديا موجودين مريقلين، ما نجموش نتناقشوا الموضوع. الغلطة اللي يعملوا فيها pratiquement لاعبيه تونس الكل، كلهم focalisés، les focalisés par le ballon، كلهم يغزوا للكوره. بلغه اخرى نقول ils sentent pas le danger، ما يعرفوش كل ملاعب. تو عندك les centres وزوز اللي قعدوا، معناتها ما نمشوش ستة لذاك ومن بعد نمشيو ستة لذايا، وهذه راهي تصير برشا في كره القدم التونسية حتى في le niveau راه معناتها نغزروا كان للكوره، scan وينو في الكوره. معناتها راهو حاجة مهمه، l'information هي اهم حاجة في الكورة. تو كنا نعرفوا نجريو، كنا communication، وانت خويا زاد سامحني نغزر الكورة ديما، ما يلزمنا هذا الحاجات لازم نتحسنوا فيه. مش معناتها راهو معناتها l'Espérance مشكل كبير برشا هذا. prise d'information. بصيف ياسر يبداو انت gardien وتعرف تقول تصيح وتعيط، يتبعوا في الكوره، سيلوا ما اللي فيهم في وسط الكوره، الاخر déjà محضر لك. كان جاو يعرفوا يعملوا scan ويقراوا اللاعب راه مش في البطولة التونسية زاد ما نطلبوش. ما نحكيو على الترجي التونسي راهو، استنى استنى. ما نطلبوش. هي هكا سان داونز يعملوها والاهلي يعملوها والترجي تعملها، راهو في الاكسيون هذيك ما مشيتش. scan وال prise d'information والدنيا هذوما ابجديات نتاع كوره. تلعب في coupe du monde clubs. مش ما تلقاهمش عند الملاعبيه. formation زاد حاجة مهمة ياسر. formation. رامي. اقرب شوية للميكرو رامي. حتى ال joueur معناها ال niveau intellectuel نتاعو والذكاء الكروي، الذكاء الكروي، surtout الذكاء الكروي، خاطر نجم الرانيك من الصباح لليل والحاجة هذه ما تتعلمهاش، يا عندك يا ما عندكش. بالضبط. وهذاك علاش joueur. هذا مشكل كبير برشا في تونس. هذاك علاش joueur. l'information وال scan وفهمت، donc هذا point ديما نحب نحكي عليه في les plateaux، خاطر ماذا بينا نصلحوه بالحق معناتها. حتى الملاعبي بينه وبين روحه، حتى الملاعبي، حتى تو حاجة اخرى ماذا بيه يزيد هنا الملاعبي من عنده. تو صحيح نخدموا ال staff يخدموا visionnage وتتبع وتعرف كبيرة وصغيره على، ولكن الملاعبي لازم يعرف شكون vis-à-vis نتاعو. انت قلتها ونعاودها، البونتو اللي ماركيتو تشيلسي ضد جالاكسي، نيتو كي خرج في الاكسيون هذيك، كي خرج نيتو كان جيت تعرف وتتبع انت ال joueur هذاك، نيتو مستحيل يشوتها باليمين، ساقه اليمين ضعيفة، مع رغم اللي في ال niveau هذاك راهو فماش ساق ضعيفه، ولكن هي ساق ضعيفة gaucher، donc 99% باش يكسر، كي يكسر بيه ça y est pratiquement خرج من ال terrain الملاعب هذاك، وحتى على ساقه اليسار، c'est un joueur gaucher، donc انت اضعف اليمين، وخالد وكلنا نعرفوا معناتها اللي اضعف اليمين، انت كملاعب تزيد ك 10% نتاعك تفرج فيه، تعرف كنت شكون تلعب، gaucher droitier، يشوت، يكسر، يحط بال profondeur، يحب الكره تجي في ساقيه، باهي بالراس، هذم اضعف الحاجات، à part اللي يخدموا staff bien évidemment ويعطي المعلومات على الجمعية الكل. عبود، ايت نوري كي خذاو السيتي من وولفز، قال لك انا كل يوم في قبل الماتش مثلا samedi ولا dimanche، قال لك كل يوم عندي ساعة visionnage وحدي في الدار نتفرج في l'adversaire direct نتاعي. حاجة اخرى على تشيلسي، على المقابلة تشيلسي نجم نحكيو عليها شوية. هي قوة تشيلسي فاش؟ قوة تشيلسي في الوسط. oui، في الكل، في الكل. لا لا، وين بالمر؟ لا لا، surtout تنحى ثلاثه، تنحى الحمراء كانسيدو مش باش يلعب مضروب، وعند جاكسون القوة الضاربة نتاعو اللي قاعد يسجل خذا حمراء، فهمت؟ donc انا de préférence انه هذوما اللي يقول لك نلعب تو انا بثلاثة في l'axe وترى شنو، ما يعرفش كورة. راه ثلاثة في l'axe او رامي يعرف، يلزمك عندك تترين عليه 3 4 mois. عندك على الاقل. يلزم فما entente كبيرة ما بين les trois اللي في l'axe ساعة وبين les deux excentrés. واحد gaucher نهار، ماهيش تاع ليلة ونهار. لازم واحد gaucher. انا de préférence انك تعبي الوسط وما تخليش، خاطر يلعبوا ياسر في les intervalles، les passes en diagonale، يتركزوا برشا على entre les lignes. لازم تعبي الوسط بتاعك وتلعب en équilibre وتعرف comment tu gères ال match، خاطر فما برشا سخانه. déjà هما joueur تشيلسي تتشكى من السخانه، ونهارتها le jour J نتاع الماتش فما 38 سخانه. donc كان تعرف كيفاش يلعب ماهر ويعرفوا كيفاش الملاعبيه تسكر les passes entre les lignes، تنجم تقدم مقابله باهيه. عندكم ما تقولوا في par rapport ماتش تشيلسي ولا؟ ماتش كيف ما كان يحكي خالد توا، ماتش نتاع bloc معناتها الحقيقه، ماهوش ماتش نتاع باش تحاول انك تستنزف فيه معناتها physiquement، ما يلزمكش تجري باش تجري برشا، ça c'est sûr، مع ال glissement نتاع الكورة ومع التبديله نتاع جوارات تشيلسي معناها اللي يلعبوا فيها. لكن الحاجة الوحيدة معناتها وقت ال deuxième mi-temps اللي لعبناه ضد فلامينغو تنجم تبني عليه، على خاطر plus ou moins كي تشوف معناتها le jeu معناتها وال point fort نتاع فلامينغو اللي كان في الثلاثة الوسطانيين وفي l'axial اللي هو يلعب les passes هذوما entre les lignes، كيف كيف تشيلسي ما تبعدش برشا على اللعب نتاع فلامينغو. un bloc اللي يكون regroupé معناتها في الوسط، وتحاول انك معناها تنقص من les intervalles de passes في وسط ال bloc نتاعك، نتصور انك تنجم توقف وتنجم تعمل prestation باهيه ضد تشيلسي. رامي. كيف كيف كما قال هاشم، معناها بالنسبة لي انا bloc bon، ماناش باش نقولوا bloc médium، باش نقولوا bloc bas، فهمتني؟ باش نقولوا bloc bas، donc صحيح بين ال bas خاطر ال bloc باش يتفرض عليك تحب ولا تكره، فهمتني؟ possession باش تقعد عند possession عند تشيلسي. اليوم ما يلزمكش ماتش فلامينغو خرجنا متحسرين على deux ولا trois occasions جاونا. اليوم on n'a pas le droit de rater معناها les occasions اللي باش تجيك، خاطر c'est sûr que باش تجيك un contre زوز، فهمتني؟ يلزمك تستغلهم، sinon ما عندك ما تخسر. معناها تلعب كورة تشرف اسم بلادك واسم الترجي الرياضي التونسي، وباللي عملوه وباللي باش يعملوه الملاعبيه، معناها déjà جماهير الترجي الرياضي التونسي معناها راضي عليهم. فما point ما حكيناش فيه اللي هو مهم ياسر معناتها بالنسبة لتشيلسي، وخاطر normalement تدخل للطرح هذايا تشيلسي favorite و capital confiance عندها وكل شيء. هنا ال capital confiance راهو تنقل من تشيلسي للترجي الرياضي التونسي، نحبوا نكرهوا. معناتها تشيلسي ما كانش تصور روحها باش تلعب match décisif ضد الترجي المباراة الثالثة، في بالها peut-être باش تدور بيه l'effectif، peut-être match بتاع score، ما نعرفش كيف يخموا، وحقهم، نحكيو على جمعية من ال top 5 بتاع البريمير ليج، نحكيو مش على جمعية عادية. donc هنا راهو l'Espérance capital confiance مشى يطلع من طرح فلامينغو، كي دخلوا طرح لوس تحس العباد كيما قلنا يلعبوا في الكوره، فمش خوف. تحاتك الرهبة من ال Coupe du monde des clubs، خاطر عديو deuxième mi-temps اللي هي محترمه جدا ضد فلامينغو. ايمن راهو سامحني خويا، ما نتصور معناتها جوارات راهم هابطين يلعبوا ضد تشيلسي زاد حاطين في مخاخهم. لا، مش نحكي لك انا. ما يكونش confiance totale زاد، ما نتصورش باش يكون confiance totale. مش فاهمني، مش هذه نحكي لك انا كيفاش ال capital confiance من الترجي اللي هي داخل في ربح خارجه من الخسارة تو، وحتى من الجمهور يقول لك كان نخسروا ورانا فرحانين بيكم. donc انا ينقص برشا pression على الجوارات وعلى ال staff عليه. وبين تشيلسي اللي تلعب في مباراة مصيرية ضد الترجي التونسي. donc هذا كله كيما يعمل hypothèse خويا خالد، ما كانتش ال hypothèse جملة محطوطة قدام تشيلسي قبل ما تطلع Coupe du monde des clubs، صحيح ولا غلط؟ donc الكورة راهي ماهيش كان ساقين وماهيش كان mental و confiance، معناتها ما قلتلكش معناتها باش تحط capital confiance terrain وتربح ترجي، لا، ولكن هذا مهم ياسر، مهم ياسر باش انك حتى كي تعمل transition offensive ولا تفك الكورة تكون ماكش مرهوب، تلعب الكورة وتكمل بالحق. معناتها بدمها زاد. بدمها، صحيح، بدمها. تصدق انك خارج راس راس مع بالضبط. voilà، ماكش تحلم. باهي، نحكيو على بقية مباريات ال week-end بتاع مونديال الاندية. نبداو بالمشاركة الافريقيه، دورتموند سان داونز 4-3، رغم اللي bon ال physionomie du match، ال score il ne reflète pas ال physionomie du match. شفنا سيطرة كبيرة من دورتموند، وصلت متقدمة 3-1، 4-1 même، ومن بعد دقيقة 62 ماركي سان داونز الهدف الثاني، ودقيقة 90 الهدف الثالث، quoique كانت قريبة ياسر من في الاخر. سان داونز 4-3. شكون تفرج؟ تفرجت فيه الماتش. الحقيقة فما كاردوزو عمل حاجة اللي لحد الان ما زلت نحاول نلقى لها تفسير. بدا يلعب في ال bloc ضد دورتموند، وهو مع العادي معناتها نتاعو، هذاك العادي نتاعو مسمي عليه ال bloc. مركا بونتو، ما نعرفش شنو اللي صار له، طلع ال bloc كلا ثلاثة في mi-temps. ما فهمتش الحقيقة انه انت ممرن اليوم معروف عليك ال bloc، جا الترجي ردها bloc، سان داونز اقوى جمعية تلعب ال jeu rapide و les passes courtes ردها بال bloc، تلعب ضد دورتموند تلعب bloc، مركيت بونتو ربحنا zéro واللعبة ما زالت. شنو اللي جا في مخك؟ طلعت ال bloc كليت ثلاثه. فما intelligence tactique زاد من لاعبي دورتموند جبدوا سان داونز. متفاهمين معناها مش volontairement، مش volontairement. البونتو الاول راهو مدوا ال gardien قالوا تفضل ماركي على روحك، البونتو الاول اللي دور في الكورة comme quoi بالداب ويطلع في الكورة كاش فارغ. ما تنجم تستنى، ما ماكش انت رابح. انا لا، انا ما شفتش bloc طالع، نحب نقول لك انا ما شفتش bloc، معناها ما شفتش instruction نتاع طلعوا ال bloc، خاطر بعد ما ولينا رابحين 1-1 بلاش. شفت دورتموند جبدت سان داونز. اي، وانت en plus ما نجمتش تمركي كيما قال لك، راهو بونتو nul اللي décisif. مش نحكي على الاهداف اللي تسجلت، نحكي على le système اللي ولات سان داونز ظاهره به. معناتها كي تتفرج من التلفزة ظاهر انه راهو فما، خليني نقول لك بلغه اخرى، لو l'équipe طمعت تحب تزيد الثاني، تحب تزيد تمركي. par contre كي تقول لي انت معناتها هي جبدت، انت زادت نجم تقف في bloc médian وتستنى، ما ماهيش حتى وكان باش تجبدني نجم، مش كي تجبدني انت باش نجي معاك معناها. فهذا اليوم بعد مانيش نحكي على كيفاش تمركيت الاهداف، الاهداف فيها اغلاط من الحارس وفما اغلاط من، لكن à certain moment ولينا نشوف في سان داونز طالعه الفوق وتحب تفك كورة في معناتها zone de récupération عالي برشا، واللي هذا حاجة ماهيش متساميه على كاردوزو الحقيقة. باهي، بربي قبل ما نكملوا مع الفرق الافريقيه، ما حكيناش على فلامينغو وتشيلسي، يعني ما حكيناش على 3-1 نتاع فلامينغو وتشيلسي. شكون تفرج فيها؟ تفرجت. كانت معناها منعت تشيلسي من score ما اكبر، فما تالق كبير. حتى البونتو. الحارس الحارس نتاع تشيلسي تالق كبير، نحى ثلاثة كرات راهو نت. الماتش اللي كنا نحكيو قبل ال Coupe du monde، تشيلسي باش تجي الترجي رابحه عامله deux victoires اي voilà، اي معناها فلامينغو وتشيلسي شكون عنده ما يعلق sinon تعدي. ظهر لي في معناتها. فلامينغو راهو عندهم فريق ممتاز، راهو techniquement surtout عندهم خمسة ولا ستة في l'équipe nationale brésilienne، عندهم جورجينو. معناتها الحقيقة ال possession de la balle كانت ماتش كامل عند فلامينغو، جا شوية الخطر من تشيلسي، اما كانت تكون résultat راهو 5-1 facilement. بالنسبة لي انا فلامينغو من الفرق اللي مراهنه جديا على باش توصل للادوار المتقدمة راهو في كاس العالم هذا. تصديقا لكلامه، juste نعطيك quelques chiffres اللي هما مهمين ياسر. معناتها ال expected goals بين فلامينغو وتشيلسي، فلامينغو 3، chiffre كبير ياسر، تشيلسي 1.06. possession de la balle كيما قال لك 52، مش حاجة كبيرة، 52 48 الفلامينغو. Tirs cadrés 9 للفلامينغو، tirs cadrés كيما قال لك الحارس كان نحى معناتها زوز بونتو minimum، اربعة grosses occasions 4-4، les corners 8-5، وماركت لها balle arrêtée. وحتى بونتو تشيلسي ريني معناتها des contres favorables وغلطه من دانيل وغيره، وخرج نيتو، ونيتو معناتها في قدام ال cage حاجة ممتازة جدا. من بعد رينا معناتها حتى البونتو contre le cours du jeu، مش معناتها كان تشيلسي شاده فلامينغو في exactement معناتها اللي يلزم يربح ربح نهارتها ولا ما راهو. خالد، حبيت نحكي على فيليبي لويس بالله. تفضل بابا. معناها l'entraîneur هذايا معناها. اللي l'expérience نتاعو معروفة ك joueur اكثر منه entraîneur. طلع l'équipe A نتاع فلامينغو بعد ما كان يريني في ال U20 وال U13، معناتها من ال U13 طلع ال U20، طلع معناتها comme intérim للواحد، وتوا معناتها نلقاوه ال premier entraîneur. ال système de jeu، فيليبي لويس حياته كاملة يلعب مع سيميوني، ما خذا من سيميوني حتى فكره. معناها تشوف معناتها يلعب l'attaque. le système de jeu اللي يلعب به ضد l'Espérance وكانك تتفرج فيه مرة اخرى ضد تشيلسي. معناتها اليوم لا. والاولاني راهو في ال championnat brésilien، هو الاولاني راهو. معناها اليوم الحقيقة l'entraîneur هذايا، ال génération جديدة نتاع les entraîneurs في العالم قاعدة تتبدل الحقيقه، وقاعدين نشوفوا في jeu واحد اخر، وقاعدين نشوفوا في des entraîneurs اللي اليوم تقول شنو جيت، لو كان جا في بلاصة اخرى يقولوا شنو هي l'expérience اللي عندك انت باش نطلعك تشد. عطاوه ال chance نتاعو وورى انه ينجم يكون في ال niveau هذايا، و vraiment معناتها حاجة تنجم تخليك تتفرج معناها. واضح. من جماعة الريال انت رامي؟ اي. تفضل يا باباي، 3-1. انا من جماعة الريال خويا. بدات كربيوري الريال ولا؟ والله فما تحسن كبير معناها، فما تحسن كبير معناها في تخريج الكره، surtout l'axial الجديد يانسن. بيلينغهام كالعادة décisif، يجي من تالي ويسجل هدف. donc الريال قاعد يلقى في repère ات جدد، فهمتني؟ surtout que اليوم قاعدين نشوفوا في حاجة ماناش مستانسين نشوفوها في الريال، اللي هو فينيسيوس ولا يلعب لصالح المجموعه. الملاعب هذايا certain moment الناس الكل تعرف حب على ال ballon d'or وحب وكان معناها هو نجم الفريق وكان يلعب وحده. اليوم شفت معناها ملاعبي، سبحان الله، معناها تقول هزيت عبد وحطيت عبد، ولا يلعب لصالح الفريق، يلعب برشا مع المجموعه، خدماته كل يوفر فيها، معناها يلعب لاصحابه. donc الريال نقول اليوم favori كبير لل titre. ما كان نشوف 3-3 كان مش كورتوا راهو البارح. متفاهمين، لكن تقول لي كورتوا، شوف شوف. تقول لي ربحت باتشوكا. favori خاطر كي يرجعوا المضروبين. صحيت، favori خاطر يبقى ديما الريال معناها à tout moment، خاطر ماك تعرف مش كيما في الادوار الاولى، كيما باش تترشح لك من بعد برشا حاجات تتبدل. تقول لي كورتوا انا tir cadré البارح. تقول لي كورتوا نحى، اي فما زوز صعاب، لكن الباقي كل معناها كانوا بحذاه. 3-3 زوز. حاسيش بكثير، انا قلت لك. اليوم ما نحيش ال mérite للحارس، ما نحيش ال mérite للحارس. انا بالعكس حكيت معك انت فماش ما تشكروا شويه. لا لا، bien sûr معناها. حارس امبارح كان décisif، معناتها كل ما ندور وجهي للتلفزيون ناخذ التليفون نلقى كورتوا بحال شاد الكور. ما تنجمش تعمل فريق معناها يكون قوي دفاعيا والا وراه حارس كبير معناها، فهمتني؟ وكورتوا مش جديد عليه الشيء هذا. حتى charnière معناتها واسنسيو ورقة حمراء البارح ونسينا ما حكيناش. 10 دقائق لعب ورقه. شوف راهو فما style de jeu جديد، راهو الونزو ماهوش انشيلوتي. فاهمين. donc فما لازم وقت باش تدخل. donc كيما قال رامي، راهو هذوما الفرق الكبيرة في ال deuxième tour تتحول. باهي، جاتني الارقام تاع prime اتكم تاع ال Champions League انت وياه. الله الله. نتناقشوا في الموضوع. انت وياه ايش معناها؟ انت وياه ماناش فرد عصر. 2011 جاتني prime اتك انت قداش؟ 18 19، وجاتني prime اتك. مستحيل مستحيل. مستحيل. خلينا نخرجوا فاصل ونحكيو فيه. عطار في وقت ال pub يا خويا عطاوني رشوة، مانيش نقول لكم قداش ال prime ات نتاعهم في 18 19 وفي 2011، اما خالد غار خاطر ال prime تاع جريدي اكثر من وقت الدنيا ارخص من 18. صحيح، ال prime ببالك ال prime تاعك تصرفك اكثر من اللي خذاها في 2009. باهي سيدي، نكملوا مواصلين مع مباريات كاس العالم للاندية في ال week-end، برشا كرة كمان سان داونز، حكينا على تشيلسي. الوداد. الوداد 4-1 ضد جوفنتس. هاي شكون تفرج؟ ما نتفرجش انا الوداد، ما نتفرجش. الوداد قبل الوداد les deux matchs الاولانيين قبلت في ال10 دقائق الاولانيين. donc البارح شوف معناتها بال recrutement اللي عملتهم وداد، عمر سومه وال ترجي احرجت الناس كلها. احرجت، voilà، هذاك شو نقول لك. معناها الوداد والعين والاهلي ما هو سان داونز pratiquement نفس الاستراتيجي، نفس السياسة نتاع، وهي احسن من جايبه points اكثر من الهلال. voilà. صارفه برشا فلوس. الترجي الوداد والعين. والعين عين اكثر فريق عمل recrutement راهي العين. 4-1 logique زاد، تخسر 2 بلاش contre السيتي و4-1 contre اليوفي، c'est pas catastrophique زاد باش نبداو متفاهمين. اي ما نحكيو على زوج جمعيات زاد calibre. معناها اليوم كان جات الترجي في ال poule هذايا نحكيو في كلام اخر. فهمت معناها ماناش نصغروا العين، جات في poule. لا يحكي على الوداد. على الوداد هو ال poule كيف معناتها الوحدة القرعة ما انصفتهمش حتى وكان ب les recrutements اللي عملوهم وكل، لكن quand même تاعهم مع زوج جمعيات اللي بالحق معناتها calibre كبير. calibre كبير. sur le plan défensif كان تحكي معناتها tactique واحد، sur le plan défensif معناتها الوداد ال bloc نتاعها مازال ناقص برشا، بالاخص كي surtout l'axe central. surtout l'axe central، surtout معناتها ال bloc ماهوش compact جملة، معناتها تشوف فما des espaces entre les lignes، وبالاخص وراء ال ligne الثانية نتاع ال bloc الحقيقة espace كبير معناتها، و même وحتى في les duels تشوف فما فيديو شفتها لل entraîneur نتاعهم في ال vestiaire entre les mi-temps ظهر لي في ماتش مانشستر سيتي، قال لهم les duels راكم تمشيو ياسر مرخوفين معناتها، ظاهره الحكاية معناتها تنجم تشوف معناتها جوارات عرفت كي يدخل معك في duel وكانه عادي تعديت ربي معك. رامي نفس السؤال اليوم. OK العين خسره ماكله 11 بونتو contre السيتي واليوفي finalement، الوداد خاسرة contre السيتي واليوفي finalement، اللي باش يربح منهم هل نجموا نسميو المشاركة، نقولوا انه المشاركة نتاعو ناجحة ولا لا؟ في الاخر انت الوداد تنجم تمشي تاخذ les 2 millions de dollars من الربح نتاعك contre العين وعادي جدا انك تخسر contre اليوفي. وقتها ما عادش نقولوا مشاركة ناجحة، وقتها نقولوا جا سياحة. شكون؟ كي انت تجي مثلا تحضر وتشري الملاعبيه ذوما كل، فهمتني، في مخك من باش تتعدى للدور الثاني وتلقى روحك معناها ما تعديش. تصور الوداد كانوا يطمحوا انهم يتعداو للدور الثاني معاهم اليوفي، تعمل لي les recrutements، انت تجيب لي السومه وتجيب لي سومه وجاب امرابط والمرابط، فهمت. سامحني ومايرس وفيريرا على ذيك كلها شنو ناوي. فما détail مهم، مثلا الاهلي تنجم تقول لك الاهلي انا جبت ملاعبيه باش نعمل équipe. الاهلي ولا الوداد؟ الاهلي يعني ما نعطيك الفرق. الاهلي انا جبت ملاعبيه باهين باش نعمل équipe حتى كاس حل ال Champions League الجاي. الوداد ما تلعبش ال Champions League، تلعب كاف، معناها باش تجيب سومه وتحب تجيب هذوما كل. اختلفوا خالد قبل ال Coupe du Monde، شوف les déclarations اللي عملوهم معناتها كل مكونات الترجي الرياضي التونسي par rapport المكونات نتاع الفرق الاخرى، راهو تشوف الهالة الاعلامية اللي عملتها الاهلي والعباد اللي ماشية معاهم غاديك. donc les déclarations حتى وكان تعمل des recrutements، ال déclaration نتاعك قبل شنو الاهداف نتاعك من ال Coupe du Monde هذايا. finalement باهي اختنا من les déclarations تمشي الوداد ما عملت recrutement ات ما عملتش، on s'en fout. جابت 3 points في poule فيها العين والسيتي واليوفي، c'est pas catastrophique. مشاركة ناجحة ولا مش ناجحة؟ منطقية لا ناجحة لا ماهيش ناجحة، مش ناجحة ومش بالنسبة لي انا. تربح السيتي واليوفي بالنسبة لي انا بال recrutement هذوما ماهيش ناجحة. خالد شنو ال recrutement يا اخي جبت نيمار تلعب contre السيتي، راه في بالك السيتي خلينا في حاجة مهمة ياسر. حتى كان جبت نيمار دقيقة لا لا نحكي له اخي جاب السيتي والسيتي واليوفي، راهو كان تشوفوا راهو ماهوش l'équipe A نتاعهم اللي لعبوا contre الوداد. السيتي رتحت جوارات حتى الملعب، واليوفي البارح كي عمل changement ات كوب ماينرز ولوكاتيلي واللي دخلوا وفلاوفيتش وغيره، راهم des joueurs اللي هما نمشي معاك البعيد، نشوفوهم ماتش الجاي contre بعض. هذا ايش قال لك هو؟ الاهلي المصري قبل الاهلي المصري كان تشوف الصحافة المصرية والقناة الاهلي والناس الكل على ال recrutement قبل ال Coupe du Monde، رانا عينينا مغمضه، رانا باش ترشحوا لل tour الثاني. هذا اش توا الاهلي المصري ما جابتش حتى نقطة وما مسجش حتى هدف. مانيش نفس الوضعية، الاهلي مشاركة كارثية متفاهمين. نحكي لك على الوداد ترشح الاهلي ولا انا غلط؟ الوداد يلزمها تنتصر على العين وتجيب ل 2 millions de dollars باش تقول راهي مشاركة واضحة منطقية. خاطر سيتي تخسر مع سيتي حاجة مهمة، الوداد والاهلي ما عندهم حتى علاقة ببعضهم في المشاركة. الاهلي ما زالت نجم تترشح حسابيا والوداد هذاك باش نحكي له، ما نجموش نقارنوهم، ولكن كما قلت انت الوداد والعين اللي باش يربح فيهم باش يكون برجولية منطقية. ما تنجمش تربح، اغزر ما نكذبوش على ما تنجمش تربح سيتي واليوفي صعيب ياسر معناتها، ما ولكن تربح العين ولا العين تربح الوداد، هذا هو اللي باش يكون challenge تاع l'équipe ات هذوكم معناتها. الاهلي راهو سيناريو الترشح نتاعها حسابيا، j'ai bien dit حسابيا، يعني انت تشوف الوداد، يعني انت تشوف الوداد عملت ال recrutement ات هذوكم كل باش تربح العين. شنو Finalement. شو تحب تجيب؟ سامحني، معناتها عطيني ترى. انا هاني نسال فيك كان ماركينوس تجيب في معناها انا عملت انتدابات هذوكم لا للسيتي لا لليوفي. باش ندخل 6 مليارات ولا باش ندخل 2 millions de dollars، نحكوا الحسبه. نحكيوش مع بعضنا الاولاد، نحكيوش مع بعضنا. 2 millions de dollars فيها ربح العين، ماهيش بلاش. معناتها كان تجيب انت joueurs فما اللي فيهم prix راهو. لحظة لحظه، انت صرفتهم، لا صرفت اكثر منهم les 2 millions de dollars. شكون قال لك صرفت؟ اللي تعرف بال les recrutements. لا، واحد libre جي، واحد جي prêt، تفضلي. بال les recrutements اللي عملتهم، alors لا، الاهلي صرفت اكثر من اللي باش تدخل، اكثر من اللي باش تدخلوا من ال coupe du monde حتى التو. ما نعرفش. الاهلي كيما قلت حاجة مهمة ياسر، خدمت على حاجة منطقيه. الاهلي راه خذت برشا مصاروه، donc يلعبوا لها في ال championnat بتاع معناتها احنا معناتها في تونس ما نجموش ناخذوا à tort et à travers، عندك قانون يحكم فيك. عملت recrutement à long terme. صحيت. انا خالد معاك. واحدة واحده. خالد، انا معاك في ال recrutement نتاع الوداد باش تلعب كاف عم باش تلعب كاف عم جاي، ça n'a aucun sens، ما عنده حتى معنى. هاني قلت لك فما واحد راهو prêt، فما واحد جاي libre، قول لهم ليه les deux défenseurs ميرس وفيريرا. والسومه؟ السومه يا اخي، ناخذ السومه يا اخي، انا باش ناخذ حياتي كاملة في الكاف. الوداد ما تحبش. قد عمرو السوم؟ عمره 37 سنه. اي ما لا. لا، ومرابط عمره 38. لا لا. يلعبوا Champions League العام اللي بعده. اسمعني اسمعني، انا نتبع في championnat قطر، كان في العربي عاملين ما عمل حتى ما لعب. عمل qualité. عبود. لا. كبير. عبود عبود، حتى كانوا ملاعبي qualité 37 و 38 سنه. وأمرابط. تلعب بيهم Champions League تاع عام اللي بعده. سامحني. مش شنو. خالد خالد، وامرابط عمره 38 سنه، معناتها عم يلعب Champions League عمره 40. عبوده، فما حاجه. ما تصور زاد اسواهم غالية راهو بالعمر هذا. يا ولدي علاش جيب فيهم؟ عبود. ما علاش جيب فيهم؟ Marketing marketing. الترجي الماتش الاول خسرت، صحيح خسرت 2 بلاش ولا، لكن الاداء نتاع الترجي عجب الناس الكل. اليوم انت تعمل في les recrutements هذوما ماكش باش تربح السيتي واليوفي، لكن minimum نشوف حاجه، نشوف كوره، نشوف فما حاجه. هي ما ضد السيتي راهو جمهور، انا دخلت جمهور الوداد كل فرحان ولورش قلق وصلت ونحى. ما عادش عندنا وقت برشا. Contre السيتي. الفريق العربي الاخر اللي عمل prestation باهيه وبارح كان نجم يتعدى من ال deuxième journée هو الهلال السعودي، 0-0 ضد سالزبورغ في match maîtrisé quand même من فريق الهلال. نحطوه في ال lot نتاع الفرق العربية الهلال ولا رامي؟ الاسم برك، الاسم عربي. الاسم عربي، اما الباقي كل حتى في برشا برشا حاجات شفتهم على عينيا معناها في قطر 2019، معناها حتى في دخولهم ما تحسوش فريق عربي. ايش معناه؟ ما تحسوش فريق عربي. هاشمي كنت معنا انت. والله لا فهمت. بالحق بالحق. الوهره وشنو؟ البهرج. فما اي صحيت يتحس. شو عندهم زوج جوارات بركة سعوديين، باقي كل. اما ماتش البارح معناها انا قعدت بيت معناها كيفاش ماتش البارح معناها وفاز 0-0 معناها. ما حبيتش الكره، ما حبيتهمش. لا لا لا، لا، انا تفرجت فيه الماتش حتى راهو شوية لو ليه. راهو اسمعني، انا تفرجت فيه الماتش، راهو كي تشوف ال parade يعملها بونو، راهو في ال ligne نتاع ال gardien. فسخ بونتو. فسخ بونتو محقق راهو. صحيح متفاهمين، اما حتى sur l'ensemble du match الهلال كان اقرب. Oui، عندك تلعب راهو ثم ملاعبيه نتاع الهلال راهو كلهم تنجم تلعب في les grandes équipes européennes راهو. Oui باهي، ثلاثة ملاعبيه، كل مرة نصلحوها، ثلاثة ملاعبيه، trois rentrants سعوديين، ما يسالش. اي ترجي ستة اجانب راهو. اي متفاهمين. Attention attention، هاي سيدي وصلنا في ساعة وفات الحلقة في ساعه. تقارن في الاجانب نتاع الترجي. ترجع. ما عندي كان تعطيني invitation حتى مشكل، تحلوا لي نستدعى روحي. عندك invitation ما invitation محلوله. والله تجي وقت ما تحب ونحكيو. على 11 ونص مش نص النهار، باش يجي في الوقت يجيك نص النهار. ولا حصة باسيت اليوم. ولا مش الشوطه هذه. Merci beaucoup رامي الجريدي.